Paketleme, dolum, CNC gibi makinelerin çizimlerini ve üretimlerini yapan Kreatif Ambalaj Makina çalışmalarını başarıyla sürdürüyor. Firma, maske makineleri, medikal makineler, karton bardak makineleri üretimlerinin yanı sıra jeneratör imalatlarıyla da kaliteli ve yenilikçi hizmetler sunuyor. Tunuslu iş adamı, firma sahibi, makine mühendisi Sabri bin Muhammed El-Tezniti çalışmalarını mikrofonlarımıza anlatıyor. تونسي الجنسية. أنا السيد صبري بن محمد علي التزنيتي، مهندس في الآلات الصناعية، صاحب شركة كرياتيفيتي أمبلاج ماكين. شغلنا هو في تصنيع الآلات الصناعية، خطوط الإنتاج الصناعية. نحن نصنع الأكواب الورقية، نحن نصنع الكمامات الطبية، كل الملازم الطبية نصنعها. الفرق في شركتنا احنا لأننا نشتغل بتصاميمنا الخاصة، يعني نحن كل شغلنا يعتمد على التصاميم التي أقوم بها أنا بنفسي. لا نشتغل بتصاميم الغير، لا ننسخ تصاميم الغير، لا ننسخ تصاميم شركات أخرى، لا نشتغل شغل شركات أخرى. نعم، شركة كرياتيفيتي تتعقب كل التكنولوجيا الجديدة، خاصة الموجودة في تركيا وخارج تركيا. فنحن نتعقب كل الموديلات الجديدة، كل التكنولوجيا الجديدة، كل شيء يعني موجود في السوق نحن نتعقبه ونصممه ونطوره. يعني سوقنا متمثل في لبنان وفي عمان. سوق كرياتيفيتي هو سوق كبير، يعني ابتدأ من تونس ثم إلى الجزائر، المغرب، ليبيا، متمثل في سوق العراق، والحين نريد أن ندخل إلى السوق الأوروبية. شركة كرياتيفيتي أمبلاج ماكين هي شركة في الأساس مصنعة لخطوط الإنتاج الصناعية، لكن عندها يعني برامج أخرى، تصنع الأكواب الورقية، تصنع الملزمة الطبية كالكمامات والعباءات الطبية والعباءات الرأسية، يعني تصنع كل الملازم الطبية. Elektromanyetik jeneratör geliştirdiklerini belirten Sabri bin Muhammed El-Tezniti çalışmaları hakkında bilgiler veriyor. شركة كرياتيفيتي أمبلاج ماكين طورت المولد الكهرومغناطيسي. هذا مولد كهرباء يشتغل على 125 كيلووات و380 فولت. قبل كانت المولدات تشتغل على الطاقة الهوائية والطاقة المائية أو الطاقة الشمسية أو الطاقة البترولية مثل البنزين وغيرها، لكن شركة كرياتيفيتي عملت هذا المولد ليكون لا يعتمد على أي طاقة من هذه الطاقات، وتكون الطاقة مستمرة على الدوام. هو هم أنه يشتغل المشروع على المنازل، هم أنه يشتغل صناعي، يعني في نفس الوقت نقدر نعمل مولدات للمنازل ونقدر نعمل مولدات للمشاريع الصناعية. يعني احنا من 220 فولت نشتغله إلى 380 فولت. نعم، 100% كل القطع هي من تركيا، من كرياتيفيتي أمبلاج ماكين. هذا المولد هو بالطبع لأنه الطاقة فيه مجانية، الطاقة مجانية، لذلك كل شخص يستهلك كثير من الكهرباء فتأتيه الكهرباء غالية، فبالمولد هذا يقدر أنه يستعمل المولد في منزله، لا يعطي أجر للكهرباء ويستعمله على الدوام بدون انقطاع. كذلك عندما ينقطع الكهرباء هو يقدر يستعمله
حتى في المشاريع الصناعية، تعرفون أن المشاريع الصناعية هي عبارة عن مشاريع تكلفة الكهرباء فيها غالية. فتكلفة الكهرباء غالية، هذا المولد ليس فيه تكلفة إلا عند الدفع الأولي، ليس هناك تكلفة بعد أن تأسيس المولد في المصنع. نحن نكفل الجهاز لمدة 2 يعني كفالة بدون أجرة للصيانة، ثم تتحمل شركة كرياتيفيتي الصيانة بالأجرة لهذا المولد. بالنسبة للسعر هو في متناول الجميع يعني. Üretmiş oldukları jeneratörlerin özelliklerine değinen Sabri bin Muhammed El-Tezniti, sanayi ve ev tipi modellerin olduğunu dile getiriyor. المولد المنزلي يكون في متناول الجميع، يعني ما لا يتعدى $1000. أما بالنسبة للسعر المولد الصناعي فهو غالي، يعني تقريبا في $120,000. بالنسبة لشركة كرياتيفيتي، هي التي اخترعت هذا المنتوج الذي يصل إلى 125 كيلووات و380 فولت. فشركة كرياتيفيتي ليس هناك لها منافس في هذا المشروع. Kreatif ambalaj makina sosyal medya sayfalarından da müşterilerine hizmet veriyor. كرياتيفيتي تشتغل على أسواق السوشيال ميديا. كذلك نحن لنا زبائننا التي اشتغلت معنا منذ سنوات، هي التي الآن تأتي بأسواق جديدة وتأتي بشغل جديد. فلهذا نحن نشتغل على السوق القديم ونفتح أسواق جديدة.